السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. موضوعنا النهاردة عن الحمى الملطية. الحمى الملطية دي بكتيريا، وبتصيب عادة الناس اللي بتتعامل مع الحيوانات، أو الناس اللي هي بتاكل لبن غير مغلي أو غير مبستر، أو منتجات الألبان زي الجبنة القريش، زي الجبنة الطازجة. كل هؤلاء الناس معرضين ان هم يجي لهم الحمى الملطيه. الحمى الملطيه ليها عده تسميات. احنا في بعض الاحيان نسميها الحمى المتموجه، او الحمى الرجعه، او حمى البحر الابيض المتوسط. دي عباره عن بكتيريا بتنتقل عاده من الحيوان المصاب الى الانسان. نادرا ما تنتقل من انسان لانسان، اما من الام للجنين او عن طريق الجنس، ولكن هذا نادر. وايضا في بعض الاحيان بتنتقل من نقل الدم او زرع الاعضاء زي النخاع مثلا العظمي، ولكن هذا ايضا نادر. معظم الحالات نتيجة انتقال الميكروب من حيوان مصاب الى الانسان عن طريق اما يعني بيربي حيوانات، او ان هو بيشرب لبن، او جبنة طازجة، او لبن طازج بدون غليو، او يكون لبن غير مبستر. في عدة انواع لهذه البكتيريا. في الاغنام نسميها بروسيلا ميليتينسيس، ودي من ضمن الحالات الشديدة وبتيجي بشدة. وفي الحيوانات اللي زي الماشية نسميها بروسيلا أبورتس، وفي الكلاب بروسيلا كانز، وفي الخنازير نسميها بروسيلا سيويس. دول أربع يعني أنواع من الملطية، أكتر شهرة، لكن هم حوالي 8 أنواع. بالنسبة للأعراض، عادة هذا الشخص المصاب بيصاب بحمى، وهذه الحمى زي ما قلنا متموجة، وفي نفس الوقت بيجي بعرق شديد خاصة في الليل، وبيجي بآلام في العضلات والمفاصل، وخصوصا الظهر والعمود الفقري. لكن في بعض الأحيان المصاب بتجيله التهابات في الكبد، في الطحال، في الخصية. في بعض الأحيان بتصيب القلب، وخصوصا الغشاء الداخلي للقلب، وممكن تؤدي إلى الوفاة. في بعض الأحيان بتصيب الجهاز العصبي، ونسميها نيورو بروسيلوزيس. طيب، بالنسبة لطرق التشخيص، طرق تشخيصها عن طريق التيوب اجلوتينيشن تيست، يعني بالأجسام المضادة، وده اللي منتشر في بلادنا. لكن في بعض الأحيان احنا بنلجأ لاختبار الإليزا أو التو ميركابتو إيثانول تيست. في بعض الأحيان بنعمل مزرعة دم أو مزرعة من النخاع العظمي لاكتشاف المرض. في بعض الأحيان بناخد عينة من الكبد. حديثا اختبارات البي سي ار طبعا موجودة، ولكنها للأسف الشديد غالية جدا، وعادة ما بنستعملهاش لأنها ما بتكتشفش حالات الانتكاسات. بالنسبة لهذا المرض، لو احنا عملنا اختبارات دم نلاقي في بعض الأحيان أنيميا، نلاقي في بعض الأحيان كرات الدم البيضاء منخفضة، في بعض الأحيان نلاقي انزيمات الكبد مرتفعة. ما هي المضاعفات؟ المضاعفات التهاب الغشاء الداخلي للقلب، وده قلنا يسبب الوفاة. في بعض الأحيان بيصيب الجهاز العصبي، ونسميها نيورو بروسيلوزيس.
زي ما قلنا في بعض الأحيان بيعمل التهابات في الخصيتين. طيب بالنسبة لطرق الوقاية، طرق الوقاية لازم نشرب وننصح بشرب اللبن المبستر أو اللبن المغلي، ونبتعد تماما عن أكل الجبنة الطازجة أو شرب الألبان الطازجة الغير مغلية أو الغير مبسترة. ناخد بالنا أثناء تعاملنا مع الحيوانات خصوصا في المناطق الموبوءة، لازم نلبس جوانتيات أو بعض الأحيان نلبس نظارات لحماية العين، لأن الميكروب أيضا بينتقل عن طريق الملامسة وعن طريق أيضا النفس، فلازم ناخد بالنا كويس جدا خصوصا في مناطق تربية الحيوانات، وناخد الإجراءات الوقائية ونغسل إيدينا كويس، ونخلي بالنا كمان لو في حيوانات حصل لها إجهاض نخلي بالنا في ملامسة الإفرازات بتاعتها، لأن كل الحاجات دي تؤدي إلى عدوى الحمى الملطية. طيب بالنسبة لطرق العلاج، بندي حقن ستريبتوميسين 1 جرام يوميا لمدة أسبوعين، ومعاها دوكسيسايكلين 100 مللي جرام صباحا ومساء لمدة 6 أسابيع. في بعض الأحيان بندي ريفامبيسين 600 مللي جرام كبسولة واحدة قبل الفطار، ومعاه دوكسيسايكلين 100 مللي جرام صباحا ومساء لمدة 6 أسابيع. طبعا مهم جدا ان احنا ناخد بالنا ان في بعض البلاد المتحضرة او الغربية اعلنت عن خلو حيواناتها تماما من الحمى الملطية. احنا بندعو ايضا بلادنا ان هي تاخد الاجراءات الوقائية ونتخلص من الحمى الملطية في حيواناتنا. حاليا في لقاح للحيوانات وحمايتها، ولكن مع الأسف لا يوجد لقاح للبشر. مهم جدا ان احنا ناخد بالنا ان هذه الحمى منتشرة جدا في بلادنا خصوصا في المناطق الريفية، وعند الناس اللي هي الجزارين او البيطريين او الناس اللي بتشتغل في المعامل مع أنسجة الحيوانات. كل الناس دي معرضة لهذا المرض، لأن زي ما اتفقنا هو مرض بينتقل من الحيوان المصاب إلى الإنسان. مهم جدا برضك ناخد بالنا إن هذا المرض إحنا بنعالجه بكذا مضاد حيوي، ما ينفعش مضاد حيوي واحد، وعادة بيستمر العلاج لحوالي 6 أسابيع أو أكتر. طبعا بيختلف العلاج من حالة لحالة، وفي نفس الوقت يعني مثلا لو احنا عندنا نيوروبروسيلوزيس يعني بروسيلا في الجهاز العصبي، بندي الدوكسيسايكلين مع الريفامبيسين، وبنضيف كمان الكوتراي موكزازول، وساعات بندي هذا العلاج لحوالي شهرين أو 3. الحاجة اللي أنا أحب ألفت النظر ليها وأنصح زملائي الأطباء بيها، إن مش عشان هذا المريض عنده ارتفاع في الأجسام المضادة إن أنا كل شوية أديله قرص علاج من المضادات الحيوية ضد الملطية. لا، الأجسام المضادة دي بتفضل موجودة في جسم الإنسان سنوات، وبالتالي ما عرضش المريض بتاعي لأن أنا أديله عدة قرصات من المضادات الحيوية. لازم نبقى فاهمين ان الاجسام المضادة دي بتفضل موجودة عالية في جسم الانسان. احب الفت النظر كمان ان اكتر من 1 على 160 في المناطق اللي هي غير موبوءة، ده بنعتبره مهم في التشخيص. اما في المناطق اللي هي متوطن فيها المرض فعادة من 1 ل 320 بنقول ان ده ممكن يكون عنده الحمى الملطية.
أرجو إن احنا نكون استفدنا من الفيديو. أشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.